मैं मदऊ करता हूँ मुतअल्लिम अरबिशशुम फ़र्अ सानी के मुसाहिब इहतिशामुल्लाह अमरावती को इस शेर के साथ खामोशी है कैसी मेरे साक़िया, खामोशी है कैसी मेरे साक़िया, छेड़ नगमा कोई कैफ मस्ती में आ, छेड़ता जा इस इराक़े दिलनशी के साज़ को, छेड़ता जा इस इराक़े दिलनशी के साज़ को, ए मुसाफिर दिल समझता है तेरी आवाज़ को। आपके रूबरू फ़र्अ सानी के मुसाहिब इहतिशामुल्लाह अमरावती। أنا أقرأ لرواية ورش عن الإمام النافع المدني من طريق الأزرق من كتاب الشاطبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله سميع عليم.
وتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان
أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله. فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. ما شاء الله، بارك الله في القارئ. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين
فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار موصدة صدق الله العظيم. قرأ الشاطبي بها على النفس وقرأ بها على ابن غلام الفرس وقرأ بها على أبي داود سليمان بن نجاح وقرأ بها على الداني. قرأ الداني بها على الشيخ أبي القاسم خلف بن إبراهيم الخطاني وقرأ بها على أحمد بن أسامة التجيبي وقرأ بها على النحاس وقرأ بها على الأزرق وقرأ بها على الورش وقرأ بها على الإمام نافع المدني رحمه الله تعالى. أنا أقرأ برواية ابن الحارث عن الإمام علي الكسائي من طريق البغدادي من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. وقال الذين كفروا ربنا أرنا اللذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدق الله العظيم. أنا أقرأ برواية طالب
من طريق أبي نشيد من كتاب الشاطبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثله معه رحمة من عندنا وذكرى للعابدين وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. صدق